السلام عليكم. عندنا اليوم une 320 2012 ماشي 174 الف، فيها un problème très grave وهي كاع راهو في la suspension. شوفوا ال dégâts، شوف الروضة كيفاش راهو تجي. شوف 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 البروشوت dégâts الكبيرة وراه. شوف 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 ال dégâts وراهي. شوف ال chrome de série. شوف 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 de série فيها مكانش كاع les silentblocs طارو كاع. مكانش كاع. ها واش كاين، ها واش كاين، هذا واش اكزيستي فيه. ها كاش كاع. ها شوف شوف ها ها دوك نديمونطيوها ونبدلو لها les silentblocs تاع la barre، من بعد ما نمونطيوها نديمونطيوها ونفينيوها نحطلكم فيديو. السلام عليكم. هكذا خاوتي، ها يوم بعد ان شاء الله.